بختي الفطور حتى كيجي عندي الزوج الكريم بغى يدير لي مفاجاه. جاب لي هنايا الدواز داتاي، قال لي انا عارفك هاد الايام هادي كلها دازت عليك بالتماره مع الصباغه والاصلاحات ديال الدار. قلت له ولكن تا انا بغيت ندير لك مفاجاة سيدي، تا انا راني ما يمكنش انني بلا نديرش الدواز داتاي في الذكرى المولد النبوي. صوبت هنايا الفقاص، عرفتي البنات كيجي بواحد الطريقة ساهل ودغيا كيوجد، ولكن كيجي رائع. فيه هنايا اللوز وفيه الكركاع. شوفوا البنات كيفاش كيجي محمر وكيجي يا سلام. ومن فضلكم هاد الفقاص اختي راني طيبته مع 5 ديال الصباح طاب، لان البنات نهار كامل البارح كنت مشغولة كنرصي في الدار حتى الليل عاد بقيت كنوجد. وهنايا اختي غادي نوريكم هاد غريبة المعلكه اللي كيحمق عليها الزوج الكريم والوليدات، كتجي رائعة بالكاوكاو والكركاع يا سلام. وهنايا اختي راه داقه قال لي عطاك الله الصحة الله يرضي عليك. عرفتي شنو راه فاش يرضي عليك اختي راجلك عارفي راه عجباتو الحاجة. صراحة كتجي زوينة بزاف بزاف وجات ملوكه وكتجي معلكه يا سلام. صافي هنايا البنات.